السلام عليكم les DZ youtubeurs، حالكم ça va pas؟ فهاد الكلاسة مانيش bien، كان ماذا بيا لو كان الناس تسمع bien، mais dommage اليوم دوما كاع ماكمش bien. alors نقولك حاجة، لو كان تسقم روحك تشوف كيفاه دير حل عمرك لهنايا، الحل كل ça va pas وانت على بالك بيها. c'est pas la peine تحكي لي تقولي نتايا راك bien. هنايا شكون اللي راه bien؟ du moment حنايا ضربين النحا لحقنا وانتوما normal. واش عن بالكم الا كنا كاع bien؟ شكون اللي يحسد خوه؟ du moment نتوما vous êtes tous des Algériens. c'est pas la peine نحكي لك ولا نقول لك انايا واش كاين في قلبي اليوم. الحال كل ça va pas وانت على بالك بيها. هذا هو ال problème، مع الوقت يولي drame drame. هنايا حنايا رانا عايشينو مع ال gouvernement تاعنا، حنا ما على بالناش كاع واش راه صار لهنايا. du moment ما كاش lieu d'entente نتفاهمو مليح. حنايا اليوم نقولو حاجة، الناس الكل ما راهش bien، donc c'est pour ça لاباس. انا نقولو واش كاين هنا، عجبك الحال نتايا ولا لا؟ لا لهنايا وشو كيفاش دير الا كان انا مشيت خو، الا كان نتوما راكم قاعدين هنايا عن بالكم راح تسكتو؟ stop، الناس سكتو بزاف هنايا. بصح اليوم رانا نقولو حاجة، ماذا بينا لو كان. السلام عليكم les DZ youtubeurs، impro كالعادة يا الحبا. انا نقول لك حاجة، تايا ما راكش bien parce que نتايا هنايا مازال ما تعرفش même pas l'origine ديالك نتايا. est-ce que tu es arabe ولا tu es kabyle ولا tout simplement berbère؟ انايا نقول لك حاجة، كي تروح للسعودية يقولوا لك نتايا berbère لست arabe. alors نقول لك حاجة، حنايا عندنا problème، déjà l'origine تاعنا ما نعرفوهش. كل واحد عنده origine تاعو، كل واحد عنده la loi ديالو، mais c'est pas normal. لازم نكونو collectif، عقلية collectif، mais بصح نتوما كاع vous êtes divisés. هنايا نتايا عربي والاخر قبيلي وهذاك يقول انا لا جزائري. انا يقول بلي رانا tous des Africains، يلزمنا نهضرو كاع، يلزمنا africain يولي يعرف صلاحو. sinon اليوم هنايا دور علينا الحال، l'ignorance اليوم كلات لنا كاع وقتنا لهنايا ماناش ملاح. اليوم راني نقول لك حاجة يا حبيبي، ماذا بك لو كان تسيي كيفاش تسقم الحالة هنايا، ماشي كاع عليها parce que ولادك اللي رايحين يعيشوا فيها. ولادنا حنايا ما على بالناش même pas est-ce que راهم bien ولا لا لا فهاد البلاصة. حبينا نقولوا حاجة mais بصح كاين بزاف اللي قالوا، كاين اللي راهم pour، كاين اللي راهم contre، كاين اللي ما على بالوش même pas واش راه صاري لهنايا. حبيت نقول لكم حاجة، نقول لكم شوية logique، خطيكم من l'illogique، ماناش ملاح اليوم. donc خو شو كيفاش دير خو، صاري مويسون فتح chaîne في يوتيوب باش يبارطاجي واش كاين في قلبو، لا ورقة لا ستيلو لا رؤوس اقلام، من القلب للميكرو. j'espère تفهموها، وإلا ما فهمتو والو c'est que انايا هنايا ما راني ندير والو، parce que نتوما كاع vous êtes convaincus ب les idées ديالكم، نتوما كاع عندكم الحق. en tout cas انايا نقولكم حاجة، غير دوها معاكم، الدنيا هذه صعيبة، على بالكم باللي فانيه ما راح تدي والو معاك. alors ماذا بك امشي مع الحق ولا يدور عليك الحال تروح في la corbeille. نسيتو كلام ربي، كاين النار والجنة، اللي يقول الحق الجنة واللي يقول الشر ها فين باين هنا. c'est pas la peine نقول لك الحل كل ça va pas، انايا نعاودها بزاف هنايا. ايوا les DZ youtubeurs، j'espère تكونوا فهمتوا حاجة، ولا ما فهمتوا والو c'est pas grave، vous êtes tous convaincus ب les idées ديالكم. bon courage à tout le monde et اقول الحق ولو كان مرا. هيا ذي impro ماشي بالعاني. au plaisir ان شاء الله les youtubeurs، ان شاء الله يكون جديد. السلام عليكم.